الحكاية بدات بدري صغير فقير ما عارف والو، كيشوف باه مقاتل مع الزمان بغى يسولو مالو. وضعية فقيرة والقناعة ما قدت لينا والو، هذا عنده هذا ما عندوش مشى ليه ديالو. مالك بابا ديما مهموم في عينيك بابا، تقول لي علاش حنايا واش هذا طغيان وصلابه. بغيت نطقها لساني تقال ما عرفتش اش طرا، تخربقت في دماغي واخا صغير ما بغيتش نقرا. 13 عام في l'âge ديالي الوالدة بكات بسبب الحالة اللي عايشين، العائلة تشتات ما قدرت نصبر كنقول كون غا روحي خرجات. ساكن في براكه كل زنق والله ما تقدتش بات، خرجت وخدمت واخا صغير نصوفي ماما، الصنادق فوق كتافي وانا صابر عاوني بابا. في القسم بلاصتي خاوية كيسولو مالو ما جاش، الظروف ديالي كاع ما معاوناني ما نتيقهاش. الدراري قدي كيتشفاو مجتمع ما كيرحمش، بكيت وشكيت لله وجهي ضعف وليت حشيش. النية صافية القلب صاح ما كيتقبش، العائلة كتشوف فينا شوفه ناقصه معليش. صحابي مكسيين كلشي ناشط وانا لا، يا ربي تعفو عليا غير من هاد المحنة. جاتني صدمة ما تيقتش الوالدة مرضات، الحمل اللي تزاد كنشوف البكا في الدار دنيا تقلبات. ما بقيت قادر على الحياة عطيوني صاكي في الزنقة.